السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ندوة النهاردة هي خليط من التحليل الفني والتحليل الأساسي وطريقة التداول والاستراتيجيات. هنجاوب فيها على أسئلة كتير كانت بتتردد الفترة اللي فاتت عن السوق ككل. أنا عارف تحليل فني، عارف تحليل أساسي، بس عارف كل حاجة لوحدها. اجي افتح الشرط واقول بسم الله يلا نتريد، هفتح حسابي ازاي وابدا اشتغل عليه ازاي، هعمل ايه كل يوم. الخطوات الصغيره اللي كانت بتتم ما بين السطور مش واضحه لناس كتير. النهارده في المحاضره او في النقاش اللي هنتكلم فيه النهارده في ورشه العمل اللي هنتكلم فيها، هنحاول نبرس او نركز على النقطه دي. هنحاول نجاوب على الأسئلة اللي يمكن محدش أو مفيش ناس كتير جاوبت عليها. هنحاول كمان في الآخر نعمل سكيم أو خطة عمل بالأرقام واضحة بالنصايح الكاملة، وكمان مع مؤشر مساعد هيساعدك إنك تبص على السوق وتقراه وتبدأ تاخد خطواتك أول بأول. مفيش تداول من غير تجربة. الكلام اللي هنقوله النهاردة ادي لنفسك وقت انك تعمل له تيست وتجربه الأول وتمشي معاه كده باك تيست فترة قبل ما تاخده كخطة وتبدأ تتداول بيه فعليا في الأسواق المالية بتاعتك. ولما اتكلمنا على ما يخص التداول، ما يخص التحليل الفني والتحليل الأساسي، فكنا محتاجين خبير مخضرم في موضوع التداول، فاهم تحليل اساسي وفاهم متغيرات السوق، ولا ويدينا نصايح فيما يتعلق بمحركات السوق الاساسيه. عنده فكره عن التحليل الفني، عنده فكره عن البرمجه، عنده فكره ما شاء الله عن حاجات كتير تخص عالم التداول، وبيتعامل مع المخاطره كمان باستراتيجياته الخاصه. استاذ وائل مكارم، واللي هنستفيد منه كتير في محاضره النهارده فيما يتعلق برسم خريطة كاملة للتداول في الأسواق المالية. أهلا ومرحبا أستاذ وائل. مساء الخير أستاذ وليد، مساء الخير للجميع. أتمنى تكونوا بخير وإن شاء الله تستفيدوا من المحاضرة. دائما بمقدماتك أستاذ وليد هيك بتتكرم علينا. واحدة من الأفكار الأساسية اللي عندي إياها براسي إنك أنت من أصدق الناس اللي تعاملت معهم وأكثر الناس اللي بيقدموا من قلبهم لهذا المجال، وبتمنى لك كل الخير دائما. ربنا يبارك فيك، تسلم. ده أنا قلت، ما أنا ما قلتش حاجة والله، وشهادتي ليك مجروحة لأننا أصحاب أصلا. بس دي أقل من الحقيقة كمان. النهاردة إن شاء الله نقدم مادة تعليمية دسمة. مادة تعليمية تعرفوا تستفيدوا منها. كمان محاضراتي أنا والأستاذ وائل أغلبها موجودة على قناتي على اليوتيوب، مليانة ما لذ وطاب من الموضوعات الخاصة بالتحليل واستراتيجيات التداول وأفكار كتير وورش عمل تطبيقية كتير. بسم الله الرحمن الرحيم. خطة التداول ومتابعة الأسواق. احنا قلنا النهارده ان احنا هنبدا نحط خطه ازاي نتابع السوق. انا فاهم تحليل اساسي، فاهم تحليل فني، عندي فكره، لميت كده كلمتين عن مؤشر، على استراتيجيه تداول قريتها في احد المواقع. عندي فكره عن الهارمونيك، واحد تاني عنده فكره عن اليوت، واحد جمع له حته اي سي تي او اس ام سي، واحد بيشتغل بنماذج مع الموفينج. مفيش حاجه صح ومفيش حاجه غلط في الاسواق الماليه، او ما نقدرش نقول ان السوق بيقيم بالصح والغلط دايما. السوق بيقيم بطريقه فهمك للاداه وطريقه استخدامك ليها ووعيك والمامك بكافه المعلومات اللي موجوده في الاسواق الماليه. دخول السوق بدون المام وبدون وعي معناها ان انت بتضرب رمي او بترمي رميه زهر او بتلعب لعبه حظ. يعني الفرق بين المقامرة والمضاربة هو فكرة الإلمام والمعرفة بمحركات الأسواق أو باللي بيأثر على العرض والطلب، فده اللي هيخليك تفهم السوق بيتحرك إزاي. طيب أنت فهمت واستوعبت وقريت بشكل نظري وبدأت تجرب وتتفرج على الشارت في الحساب الديمو. أنا عايز روتين معين تداول زي المؤسسات أو المالية وزي البنوك. الناس دي بتشتغل إزاي؟ ايه هي فكره نظام التداول؟ ايه الروتين اللي انا هعمله كل يوم؟ انا بسمع ان في ناس كتير بشوفهم على اليوتيوب حياته كلها عباره عن خمس ست شاشات وبيقعد يتابع كل يوم، لا بيروح شغل ولا عنده وظيفه ولا عنده اي حاجه، وبيفتح الشرط كل يوم يتابع صفقات في اوقات معينه. بيعمل ده ازاي؟ ايه الخطوات اللي هو المفروض يعملها عشان يوصل للليفل ده؟ الموضوع بمنتهى البساطه بيتلخص في خطه تداول، ودي اللي بنقول عليها ان دايما قبل ما تعمل اي حاجه في حياتك لازم يكون عندك خطه صارمه. خطه صارمه يعني ايه؟ ليها خطوات واضحه انت فاهمها وبتعرف تنفذها. ليه بقول الجملتين دول؟ في ناس بتعمل خطط
او بتكون متخيله ان الخطه لازم تكون معقده وسريه واعجوبه من اعاجيب الزمن عشان يعرف يتعامل معاها. الموضوع مش بالصعوبه دي، خلي خطتك سهله ومفهومه عشان تعرف تنفذها. بلاش تصعب على نفسك الخطوات كل يوم، لانها لو تقلتها على نفسك مش هتعرف تتابع السوق. خليها سهله وبسيطه، وابدا بالخطوات البسيطه، بس اهم ده تكون صارمه. صارمه يعني ايه؟ واضحه. 1+1=2. انا هبدا بالخطوه رقم 1، بعد كده الخطوه رقم 2، خطوه رقم 3. عارف انا هعمل ايه وهمشي معاه. ما تصعبهاش. لما تتقنها يبقى زود بعد كده بنود فيما بعد. الهدف الاولاني من فكره الخطه هي السيطره على مشاعرك اثناء التداول. بس دي اهم حاجه، ودي اول مشكله بتواجه المتداول. مش عارف يسيطر على اعصابه، مش عارف يسيطر على نفسيته، سواء في الجري ولا الصفقات او في البعد عنها. في الاثنين المشاعر ليها دور كبير. فالاهم من ده كله انك تكون شايف السوق، حاسس بيه، فاهم انت بتعمل ايه، ومسيطر على نفسك وانت شغال. عشان كده بنقول روتين. انت بتتابع السوق بملل، قاتل فكره المشاعر نهائيا، وبتتابع السوق من خلال خطه معينه موضوعه، وبتبدا تنفذ اللي موجود قدامك. في السوق انت هتعتمد على مجموعه من الادوات والتقنيات اللي هتخليك تقرا التحركات الموجوده في الاسواق الماليه. فاغلبها هتكون تقنيات فنيه، لانك هتتابع السوق يوم بيوم. ولا انصح المبتدئين انهم يشتغلوا على الاطارات الزمنيه الكبيره، وانهم يتابعوا بوزيشن تريدنج، وانهم ياخد السوق بصفقات كبيره اسبوع واثنين وثلاثه، او يتمركز في الاسواق الماليه، لان ده هيتطلب منك المام بالاخبار وبالحاجات السياسيه والاقتصاديه وبالتحليل الاساسي اللي هو المحرك الاساسي الموجود في السوق بتاعنا. وده نقطه هيتكلم عليها كمان شويه استاذ وائل، ويوضح لنا ايه هي الحاجات المهمه اللي بتحرك الاسواق. فانت لو بتلعب مع السوق داي باي داي، صفقه في اليوم او اتنين، فانت محتاج تتمركز في اماكن معينه، فمحتاج تحدد اداه او اتنين فنيتين يقروا لك السوق. وهنتكلم على امثله النهارده. وتبدا من خلال التقنيات دي تحدد الفرص بتاعتك، وتنتقي الفرص في وقت محدد، تاخد الصفقه بتاعتك وتخرج مع وضع المخاطره في الاعتبار. وهنعمل لها برضو جدول النهارده بسيط عشان نقدر نحجمها. حاول دايما تغطي ابعاد السوق: الاتجاه، الزخم، والسيوله. اعرف التوقيت عشان السيوله، حدد الزخم من خلال احد مؤشراته، حدد الاتجاه العام للسوق بتاعك، حط مستويات معينه. الاربع حاجات دول لا غنى عنهم لاي متداول، سواء كان فني، سواء كان اساسي، سواء كان الجو، سواء بيشتغل باليوت، بيشتغل بالروكيت ساينس، بيشتغل باي حاجه. بدون الاربع حاجات دول انت ما بتتردش وبتعمل حاجه تانية خالص ليس لها علاقه بالتداول. تفهم السوق بيتحرك ازاي، تحط مستويات مهمه، حددت اتجاه وزخم وسيوله، اخترت توقيت معين للاسواق، كده انت بتتداول. ايا كانت الطريقه اللي انت بتتداول بيها، او الطريقه اللي بتخليك تدخل الصف، اللي هي حته الاشاره، خدها زي ما تاخدها، مش مهم. اهم حاجه تكون محدد الاربع حاجات. النظره الاقتصاديه مهمه جدا. تبعة المفكرة حاجة مهمة جدا يجب أن توضع في الاعتبار. في حاجات بتحصل في نص اليوم بتبوظ، في حاجات ممكن تبوظ أسبوع، في حاجات ممكن تبوظ شهر. ليه؟ الأخبار هي المحرك الأساسي للأسواق في العالم كله، مش في سوق العملات ولا الكريبتو ولا الأسهم، في كل الأسواق. اللي بيحصل على الصعيد السياسي والاقتصادي ليه دور، اللي بيحصل على الصعيد المالي او المؤشرات الاقتصاديه، سواء كان ماكرو او مايكرو ايكونومكس، ليه دور. افهم الدنيا فيها ايه. حاول تبعد عن الاخبار القويه او المؤثره بشكل كبير. حاول تفهم التاثير عشان ما تتردش عكس حركه السوق. افهم الاتجاه العام ببساطه، وهناخد النهارده هنتات صغيره سهل عليك الدنيا قبل ما ترمي فلوسك في السوق. ما تخشش عكس الموج، افهم السوق بيتحرك ازاي الاول قبل ما تبتدي تتداول. حاول يكون عندك قدر من الانضباط مع المرونه. الانضباط اللي هيخليك صارم في تنفيذ الخطه بتاعتك. الحاجات اللي هنتفق عليها النهارده خليك صارم مع نفسك في انك تنفذها. نفس الوقت محتاج شويه مرونه، اصل احنا مش مكن، احنا مش الات. احيانا السوق بيلعب لعبته، يتحرك بطريقه مخالفه لطريقه تفكيرك. خلي عندك المرونه اللي تخليك تتكيف مع الحركه. لقيت الدنيا ضلمت خالص، بمنتهى البساطه ارفع ايدك، والنهارده ما فيش تداول لغايه ما افهم. انا مش هدفي اتداول كل يوم، هدفي ان انا افهم واتعلم واستفيد من اللي انا فهمته واتعلمته. هل السوق ماشي بالحركه دي على طول؟ لا.
السوق ساعات بيقرر يمشي في سكه ثالثه وفي سكه رابعه وفي سكه خمسه ويعمل تحركات غير مفهومه، ومش على الصعيد بتاعنا احنا بس كمبتدئين وانا اولكم، لا حتى على المحترفين والبنوك ما بتبقاش فاهمه ايه اللي بيحصل في الماركت. فبمنتهى البساطه الحل بيكون ايه؟ سيب ايدك، اتفرج وروح اعمل اي حاجه، اقفل اللابتوب خالص وشوف اي حاجه اعملها، عيش حياتك. وبكره السوق جاي تاني، مفيش صفقات بتروح. كنا بنقول الكلام ده من 15 سنه ولغايه النهارده في صفقات موجوده في السوق، السوق بيتحرك زي الفل، مفيش اي مشكله. فاتني النهارده وفاتني بكره، هتريد بعد. اخش صفقه وانا مقتنع بيها، افضل 1000 مره من ان ارمي فلوس رميه ظهر كده او رميه حظ وانا ونصيبي. لا، خليك فاهم انت بتتعامل مع السوق ازاي. توقيت الدخول امر مهم جدا وبيغفله ناس كتير. السوق صحيح متاح 24 ساعه، حوارات السي اف دي والذهب والنفط والعملات والكريبتو اللي بقت متاحه 7 24، يعني متاحه على طول. بس مش كل وقت ينفع تدخل فيه صفقه، في حاجه اسمها توقيتات السيوله. في وقت بيبقى فيه سيوله، وفي وقت السوق اصلا نايم شغال بس نايم ما بيتحركش، بترمي فلوسك وتجمدها، الى جانب ان في بقى سبريدات وفي حاجات تانية متغيره حسب الشركه اللي انت بتتعامل معاها. ففي افلام كتير لازم تحطها في اعتبارك، انت ما بترميش فلوسك وخلاص. لازم تعرف طبيعه الادوات اللي انت بتستخدمها. الجمله دي قلتها في اخر 20 محاضره، وهقولها ان شاء الله في ال 20 محاضره اللي جايين، ولو قابلت حد في الشارع هقولها له. جميع الادوات الفنيه ليها مميزات وليها عيوب. كل الادوات الفنيه سواء كانت مؤشرات او اداه خطيه او اداه رقميه او ايا كان نوعها، انا بتكلم على الادوات الفنيه عموما بما فيهم المؤشرات، بكل الادوات ليها سقف، ليها حدود. اعرف طبيعتها وحدودها وما تطلبش منها اكتر من اللي هي بتقدر تديهولك. في ناس بتشطح بخيالها ومتخيله انها لو ركبت شويه مؤشرات على بعض هيبقى معاها السيستم الذي لا يخسر. لا، مش موجود نهائي. كل اداه بتشوف حاجه معينه، ركب الاداه مع اختها واعرف سقفهم فين وما تطلبش منها اكتر من اللي هي تقدر تديهولك. ادوات متاخره، المؤشرات وحشه بتتاخر بس ليها مميزات وانا هعرف اتعامل معاها على الرغم من تاخيرها ده. هفهمها ازاي؟ مفيش حد عنده القدره انه يشتري من القاع ويبيع من القمه. غصب عنك هتستنى حته السوق يتحركها وبعد كده تكمل معاه الاتجاه. محدش هيعرف يصطاد الاتجاه من اول نقطه فيه، مستحيل. وعمرك ما هتعرف تاخد الحركه لغايه الاخر، لغايه اخر نقطه فيها، برضه صعب او شبه مستحيل. اللي انت هتعرف تعمله انك تركب اتجاه صح، تاخد منه القدر اللي انت قدرت تشوفه بادواتك، وبعد كده تستنى تغيير او استمرار وتاخد خد حته ثانيه في حته ثالثه في حته رابعه، تقدر تمشي مع السوق. اكتر من كده انت مش بتتريد، انت عايز بلوره سحريه او ساحر يقرا لك الغيب عشان تعرف تصطاد كل قمه وكل قاع في السوق بتاعك. النقط دي انا اتكلمت فيها كتير وهعيدها تاني وتالت ورابع، عشان برضو في ناس لسه مش مقتنعة ومتخيلة ان الهدف الاعظم لاي محلل ان يوصل لنظام التداول الذي لا يخسر. لا، هدفك تفهم الماركت بيتحرك ازاي وتحاول تاخد منه على قدر اللي انت فهمته. اكتر من كده مش هتقدر، لا انا ولا انت ولا اي حد ولا اللي يتشدد الاسواق المالية كلها. ليك حدود في قراءة السوق، الادوات ليها حدود في تحديد الاتجاه او في اقتناص الفرص. ركب الحدود دي على بعض، حاول تفهم السوق وتستفيد منها بالقدر اللي هي تقدر تديه. وتعالوا دلوقتي نتكلم في نقطة مهمة جدا، وهي المتعلقة بأنواع أنظمة التداول. أنظمة التداول أغلبها بيكون فني، الأساس أنت بتحطه في اعتبارك قبل ما تتداول في السوق. فعندنا أنظمة تداول مبنية على الإطار الزمني او النظره الزمنيه للسوق، هل بتتداول بسرعه او ببطء. في انظمه تداول مبنيه على الاتجاه، هل هتمشي مع الاتجاه او هتصطاد صفقات انعكاسيه. وفي كمان الطريقه اللي بتحلل بيها، هل هي اوتوماتيكيه ولا خلافه. تعالوا نتكلم بقى شويه مع استاذ وائل هيشرح لنا الفروق بينهم وازاي تعرف تتنقل بينهم وازاي تعرف تختار النظام الامثل ليك. دي انواع انظمه التداول. مهم جدا انك تحدد النظام بتاعك قبل ما تدخل السوق، لان ده اللي هيتبني عليه الخطه وهيتبني عليه قدرتك على الالتزام والتكيف مع الاسواق بتاعتك.
اتفضل يا استاذ وائل. حبيبي أستاذ وليد، يعني هيدا السلايد اللي أمامنا عم تختصر كل شيء ممكن يكون تقريبا موجود أمامنا، وخاصة هلا حبيتها هيدي ألجو اي اي في الآخر. رح نبدأ أول شيء مع منطق السوق. يعني نحن حاطين فوق سكالبينج، انترا سوينج، بوزيشن، ولكن رح نروح أول شيء على ترند فولوينج ومين ريفرجن. اليوم كنت عم التقي مع أحد الأشخاص، وبطبيعة الحال كنا عم نحكي عن الاستراتيجيز في التداول. فكنا عم بسألنا إنه هل في استراتيجية بتمشي كل الوقت؟ فكان جوابي إنه ما في استراتيجي بتمشي دائما. ليش؟ لأنه في أحد الأشخاص مثلا اليوم هلا معنا بالشات ذكر مثلا سوبر ترند. طيب سوبر ترند هو مؤشر اتجاهي. إذا اليوم أنا كان السوق في حركة اتجاهية فراح يكون عم يساعدني السوبر ترند. لما نروح السوق في حركة عرضية شو راح يعمل؟ راح يكون عم يعطيني إشارات خاطئة. نفس الشيء مثلا مؤشر الار اس اي، لما يكون السوق في تداول عرضي، لما يطلع الار اس اي فوق 70 وهو راجع، اذا بنبيع ناخذ انتري جيدة. نفس الشيء نزل تحت 30 وهو راجع، اذا بنشتري مع ايقاف على القاع ممكن نكون عم نستفيد. بس اذا الماركت كان رايح بحركة اتجاهية، يعني كثير من الاشخاص اليوم بتقول لك الذهب على المنثلي الار اس اي تبعه فوق ال 90. طب تخيل انت من وقت عدى فوق ال 70 وانت عم بتبيع ذهب، وين صرت؟ ليكويديشن 1000 مرة. ف... فدائما في السوق عندنا منطق، انت يا متداول مع الاتجاه او عم تتداول بشكل عرضي او ما يعرف بمين ريفرجن. يعني انت بتعتقد انه السوق ارتفع او انخفض بما فيه الكفاية، وحان الوقت انه يعود للمتوسط السعري. فبالتالي انت اليوم قادر انه تجمع بينهم، ولكن بطريقه سيمي اوتو مثل اللي شايفينها تحت. يعني انت اليوم تعمل تحليلك الاساسي اللي كنت تحدثت عنه في الاول. في حال بتشوف انه المعطيات كافيه ليكون في حركه اتجاهيه، بتروح على ترند فولوينج استراتيجي. فاليوم انت قررت انه انا راح اكون شخص عم بشوف الحركه الاتجاهيه، مثلا بستعمل متوسط متحرك، عم بشوف مثلا الاطار الزمني الاكبر، بشوف قمم وقيعان إذا كانوا عم يرتفعوا يعني الاتجاه صاعد، وقررت على ترند فولوينج. فبصير أنا ساعتها من بعدها بقرر على طريقة التداول تبعي. هل أنا سكالبر؟ أنا شخص بده يدخل بالسوق يخطف بيبس قليل أو عدد نقاط قليل ويهرب ويضرب أكثر من ضربة في النهار. يعني سكالب مثلا تاخذ 10 15 20 ثانية بتكون خارج، فيها عدة صفقات خلال النهار ومتعبة. عندنا انترا داي، شخص بيتداول خلال النهار، ممكن التريد تبعه تتراوح بين دقيقة 5 دقائق 10 دقائق حسب، وما بيعتمد على حركة معينة أو مثلا على، يعني ممكن يكون عم بيحط تريد بيست على مربح معين. الخروج ممكن يكون على استراتيجي معينة، ولكن عم بيتداول خلال النهار. ممكن أنت تكون شخص ترند فولوور وعم تشتغل سوينج. يعني أنت شخص شفت الاتجاه ارتفع، تنتظر تصحيح مهم جدا، مثلا لنعتبر تصحيح 61.8، ورجعت اشتريت مع السعر وعم تستهدف القمة. فأنت هون مبدئيا عم تاخذ سوينج، عم تحمل هيدي الحركة الطفيفة اللي اجت بعد التصحيحة للقمة أو بعد التصحيحة للقاع. إذا كنت بوزيشن تريدر مثل الأشخاص اللي مثلا عملت تحليل أساسي مهم حول الذهب، وباعتقادها مثلا أنه الذهب جيد على المدى البعيد، وصار لها حاملة مراكز من أكثر من 5 6 شهور، ممكن سنة، ممكن السنة الماضية، فهذا شخص يعرف بالبوزيشن تريدر. فنحن اخترنا إذا نحن ترند فولورز، ومن بعدها رحنا على طريقة التداول أو الاستراتيجي اللي بدنا نكون عم نتبعها. والعكس صحيح، إذا نحن كنا مين ريفرجن عم نتداول مع عودة للمستهدف، فأنا بهمني كون عامل تحليل الأساسي. تمام. لكن كنا تمام. عم نحكي عن الأساسيات. في حال الأساسيات بتدعي إنه يكون التداول عرضي، يعني ما في أساسيات واضحة لحركة اتجاهية، فبالتالي أنت بتكون عم تنتقي صفقات. إذا سكالبينج نعتبر، إذا طلع السوق مثلا عدة نقاط، إذا شفت مؤشر تشبع بالشراء أو تشبع بالبيع، بتكون عم بتجرب تاخذ إطار زمني على إطار زمني صغير، صفقات قليلة تضرب وتهرب. يعني مثلا ذهب لنعتبر شفته طلع دولارين، بتبيع لحتى تاخذ 20 سنت 30 سنت. بهذه الطريقة أنت يور سكالبينج. انترا داي بتشوف مثلا تنتظر على إطار زمني مثلا دقيقة أو 5 دقائق، بتشوف مثلا ار اس اي تشبع بتاخذ صفقة بيعية، بتشوفه مثلا تشبع بالهبوط صفقة شرائية، أو العكس. سوينج
بتكون انت هون مثلا عم تروح على اطارات زمنيه شوي اكبر، مثلا 15 دقيقه، بتشوف صار في اتجاه عالي كثير مثلا قوي على سلعه معينه او اصل معين، وصار في تشبع في الشراء قوي. فمن بعدها بتاخذ انت مثلا صفقه بيعيه وعم تستهدف المتوسط. بوزيشن تريدر شوي على المين ريفرجن ما كثير تشتغل الا اذا كان مثلا السوق راح بحركه كثير قويه مثل الذهب اليوم. انا اعتبر الذهب صار طالع اكثر من 50% هذا العام، فبالتالي انت بتشوف انه الذهب بده ينزل مثلا 30%، فبتدخل في مراكز بيعيه طويله الاجل، يمكن تحملها 5 6 شهور، ممكن تحملها اكثر. فبالتالي هون نحن جزأنا ترند فولوينج، مين ريفرجن، شو هن المدرستين، شو هن المنطقين، وبالتالي ايضا شو ممكن تكون الاداء او الفريكونسي اوف تريدز. لنروح للي بعدها، مانيوال، ميكانيكال، سيمي اوتو، الجوريثم. مانيوال ممكن الوقت انه انت تكون فقط عم تاخذ صفقات بدون امور اساسيه معينه، بدون لك تحليل قوي. ميكانيكال بتكون انت عم تضيف شوي مثلا مؤشرات معينه، عم بتحط لك خطه معينه تقدر تجرب تتبعها لحتى تاخذ الصفقات. سيمي اوتو ممكن مثل ما بعمل انا، مثلا عندي الجوريثم، هذا الالجوريثم بيتداول عنده اكثر من نمط، حاطط له مثلا استراتيجي بتكون جيده مع الاتجاه، استراتيجي بتكون جيده مع الحركه العرضيه. فبالتالي بعمل تحليل الاساسي، شوف انه في حركه اتجاهيه، بدور الاستراتيجي تبع الحركه الاتجاهيه، والعكس صحيح. الجو اي اي، عم نجي نحن هون نستعمل مثلا فول الجوريثم اكسبرت ادفايزر مثلا، مبني يا على خوارزميات معينه او حسابات معينه دائما، او مثلا الجديد انه صار بيقول لك اي اي او مطور عبر الذكاء الاصطناعي، ولكن قليل جدا وجودهم بين متداولين الافراد، وهي فقط تقتصر على اكسبرت ادفايزرز تقليديه السيستم، ولكن مكتوب من خلال تشات جي بي تي او كلود او اي من هذا اللانجوج بيست موديل اي اي. كده احنا خلصنا الجزء النظري، تعالوا دلوقتي نتكلم على المؤشر اللي شرحناه في محاضرات سابقة، ولا نتكلم عليه دلوقتي. مؤشر قوي جدا هيساعدك بشكل كبير ومجاني، هو مخفي على تريدنج فيو بس انا هديهولك مجاني دلوقتي. طيب المؤشر ده انا كونته على تريدنج فيو. تريدنج فيو انا عارف ان اغلب الحسابات المجانيه ما بتقدرش تضيف فيها اكتر من مؤشر او اتنين تقريبا، او احيانا ثلاثه لو فيهم الفوليوم. فانت ساعات بتبقى محتاج انك تضيف اكتر من مؤشر، يعني عايز تضيف ثلاثه موفينج افريج، عايز تحدد اسمه ايه ده، قمم وقعان، وجهه حركه، عايز تحط تايم زون عشان تحدد التوقيتات المهمه اللي السوق بيعملها لك، عايز تعمل حاجات من دي كتير. بس هل هتعرف تضيف المؤشرات دي كلها؟ الموضوع احيانا بيكون صعب. انا قدرت اجمعهم، لسه مبتدئ انا في عالم البرمجه شويه على قدي، بس قدرت اكون مؤشر سهل جدا وانا بعتمد عليه في شغلي، بيريحني كتير، مؤشر مساعد بس بيوضح لك حاجات كتير. المؤشر مشروح بالتفصيل، تحت المؤشر هتلاقي فيه كل حاجه، وفي فيديو على اليوتيوب في المحاضره اللي شرحت فيها المؤشر بالتفصيل باعداداته بكل حاجه. المؤشر ده عباره عن 6 ادوات في اداه واحده، يعني انت كل اللي محتاجه بعد كده تحط معاه ار اس اي وتشتغل. هتلاقي في حد سالني قبل كده وما حطيتش انت ار اس اي ليه، ما عرفتش لسه، ما وصلتش للليفل ده انا لسه مبتدئ في الحته دي، فلسه ان انا ادمج مؤشرين بالطريقه دي، الواحد فوق واحد تحت، دي محتاجه بس شويه مجهود. ما ظبطش معايا فقلت اديهولكم بالصوره دي دلوقتي، واصبح سهل بالنسبه لك حتى لو حسابك مجاني انك تضيف الار اس اي، ان شاء الله هيبقى الموضوع بالنسبه لك سهل. هديكم الرابط دلوقتي، الرابط فيه الشرح وفي كل حاجه وفي اليوتيوب، وفي كمان المؤشرات الثانيه، انا عامل 4 مؤشرات، ده واحد منهم وادي الثلاثه التانيين موجودين هنا، وشرح كل الادوات كل واحد بيعمل ايه. في عندك مكونات المؤشر، 3 موفينج افريج، تحديد للقمم والقيعان الرئيسيه. لاحظ ان السعر اللي على المؤشر بيتلون حسب الاتجاه وحسب فكره البريك اوت، يعني لما يفضل ابيض كده يبقى معناها اللي مسيطر صعود، لما يسود لما يبقى عمل بريك اوت هابط. فهو بيتلون حسب القوه الاتجاهيه او حسب الاستراكشر، سواء كان صاعد او هابط، حتى تلاقيه في حته معينه لسه ما تلونش اسود، معنى كده انك لسه في حاله الهبوط. فده المكونات الخاصه بالمؤشر كلها. الرابط بتاع المؤشر اهو، نسخ الرابط هحطه لك دلوقتي. طيب الرابط ده بقى
هتشتغل بيه ازاي؟ استخدم على الرسم البياني، بمجرد الضغط على استخدم على الرسم البياني هيتفتح قدامك ادي المؤشر اهو، هيتفتح على طول. انا ما ضفتش غير الار اس اي، حساب مجاني عادي جدا، ومع ذلك قدرت اضيف المؤشرات كلها كده. عندي كل الادوات بتتحكم فيه ازاي فوق من اسمه مؤشر ترند مومنتم كاندل. اول ما تضغط عليه هنا في الانبوت هتخلي البيفوت بار 10، يعني القيمه الموقعان بتتحدد بناء على 10 شمعات قبل وبعد. في حاجه اسمها التايم ويندو من 6 ل 18، ده اعلى وقت ممكن يكون فيه سيوله اصلا في السوق، اللي هي الخانه اللي معموله بالاخضر بره. فطول ما الخانه دي انت جواها يبقى كده السوق بيتحرك، قبلها وبعدها السوق بيبقى ضعيف شويه. الحسبه دي معموله على ايه؟ على الفوركس والذهب والحاجات الرئيسيه اللي السوق بيتحركها. اسهم امريكيه او اسهم محليه الغي دي تماما واخفيها. الميزه انا عامل كل حاجه في المؤشر تنفع تختفي وتظهر. عندك 10 ثلاث مؤشرات، ثلاثه موفينج افريج، احسبهم شوف انت عايز تحددهم ازاي. انا خافيهم كلهم وظاهر واحد بس منهم اللي هو ال 50 اللي هو رقم 3، بتخفيهم من خانه ستايل. قفلت اي ام اي 1 وقفلت اي ام اي 2 وحطيت اي ام اي 3 اللي هو موفينج افريج اكسبوننشال 3 اللي هو عامله كام على 50. دي الطريقه اللي انا شغال بيها، لذيذه وبسيطه وبتوضح لك الماركت كله من غير زحمه. ايه تاني؟ دي كده كل الادوات اللي موجوده. 10 كمان الاطار اللي بره ده جزء من المؤشر نفسه، مش هتعرف تلغيه، اللي هو الخاص بالتلوين. في خانه ستايل هنا هتلاقي البار كلر، الغيه السوق هيرجع يتلون عادي جدا بالقيمه المتعانه العاديه. عايز تستخدم الطريقه اللي انا استخدمتها في عمليه التلوين اللي هي شبيهه ب كان في احد المتابعين معايا بيسميه مؤشر بديل الهايكن ايشي، لانه بيغير الالوان حسب الهايكن ايشي، بس بيغير الالوان بس من غير ما يلعب في الاسعار. فتلونه كده كده تحدد بقى القوه الصاعده والقوه الهابطه عن طريق معادله ما لها علاقه بالمومنتم وليها علاقه بالماركت ستراكشر. فبيقول لك ان السوق لسه صاعد او لسه هابط عن طريق لون الشمعه. مضايقاك الغيها من هنا. كل اللي موجود في السوق ممكن يتلغي ويختفي ويتغير الوانه وتغير رموزه وتقدر تعمل كل اللي انت عايزه. عندك 7 مؤشرات في مؤشر واحد. كل اللي انت هتحتاجه بعد ما تضيف ترند مومنتم كاندلز ده انك تضيف ار اس اي تحت او ماجدي او اي مؤشر تاني يقيس زخم عشان تجمع بينه وبين المؤشر اللي بيدرك الحركه، فتقدر تقرا السوق بيعمل ايه. النافذه دي بتلغيها ازاي؟ اهي في الانبوت انيبل تايم ويندو بتتلغي من هنا، اختفى. اعمل عيش حياتك بقى كده، هي مش موجوده. فوركس وذهب بيشتغلوا بالتايم ويندو. هتلعب بقى اسهم امريكيه اسهم محليه، المؤشر بيشتغل على كل حاجه حتى الاسهم السعوديه شغال، لان هو مؤشر استراكشر اصلا، ملوش علاقه بقى باسعار، ملوش علاقه باي حاجه، او ملوش علاقه بطريقه التسعير نفسها. مجرد ما تحطه هيوضح لك قمم قيعان. مؤشر مساعد يخليك تعرف تتريد في السوق، يساعدك يسهل لك قراءه الرسوم البيانيه، وفي متوسط متحرك ما فيهوش حاجه تاني. تمام؟ مفيش حاجه بتتحكم في الاسهم الامريكيه والناسداك، انا بقول بس التايم ويندو. التايم ويندو دي عشان لو انت سوق 24 ساعه، ده الوقت اللي في الغالب بيبقى فيه سيوله كبيره في الاسواق الماليه، سواء كانت الفوركس او الذهب. لو انت بتشتغل اسهم محليه شيل التايم ويندو لانك عندك جلسه تداول معينه، فانت السيوله عندك محكومه، الغيها من هنا، اخفي النافذه دي خلاص. بتشتغل على سوق 24 ساعه، ذهب، نفط، فوركس، كريبتو، شغلها عشان تعرف الوقت اللي فيه سيوله اللي هو وقت اوروبا وامريكا. اي حاجه غيرهم، اسهم امريكيه، شراء اسهم امريكيه، اسهم سعوديه، اسهم فلبينيه، اسهم بنجلاديش، اقفل دي، ملهاش لازمه. ليه؟ لانك عندك جلسه تداول محدده. تمام؟ متفقين؟ وشرحنا كل حاجه في الاعدادات. الخطه بمنتهى البساطه اللي احنا بنتعامل بيها خطه مبنيه على الاستراكشر وعلى وجهه النظر العامه للحركه او الاتجاه اللي بنستعين بيها بموفينج 50. ممكن بقى انت تضيف الادوات دي لوحدها. القمم والقاعان بتتحدد بناء على 10 شمعات، يعني لما السعر يرسم 10 شمعات بتلاقي دايما القمم والقاعان محطوطه. انت بتبص على حركه السعر بيقول لك اقرب مستويات قمم وقاعان اترسمت. طول ما السعر بيكسر قمم فالاتجاه عندك صاعد. بتاخد كمان التاكيد بان السعر يكون فوق الموفينج افريج. فمثلا كسر ده، رجع هنا صحح، ما كسرش القاع، يبقى انا لسه في اطار التصحيح. لما يرجع السعر يكسر تاني بيفتح معايا صعود. دايما طول ما السعر بيكسر القمم انت بتدور على فرص شرائيه. من ضمن الحاجات اللي بتساعدك في اختيار الفرص الشرائيه ان مع الكسر ان يكون السعر فوق خط ال 50 في على الار اس اي.
او انه يحصل مثلا دايفرجنس. الناس تيجي تقول طب هاخد انهو دايفرجنس او هحسب الدايفرجنس مثلا ازاي، او ازاي انقي القيمه والكيعان الخاصه بالدايفرجنس. المؤشر ده هيساعدك، لانه هنا هيحدد لك القيمه والكيعان اللي انت المفروض تبص عليها عشان ترسم الدايفرجنس بتاعك لو وجد دايفرجنس. زي مثلا ادي قمه وادي قمه تانيه، بص عليهم فوق بينهم دايفرجنس وبدا السعر ينزل، هتخش بعد كسر الموفينج افريج وتبدا تشتغل بنفس الاسلوب وبنفس الطريقه. ده هيخليك تحدد القمم والكيعان الرئيسيه اللي السعر بيعملها، وفي نفس الوقت تحدد المستويات او الهيكليه اللي السعر بيتحرك بيها، او انك تشوف دبل توب زي ده تستنى كسر اخر قاع، ومن كسر اخر قاع تبدا تدخل الصفقه بتاعتك، وهكذا. طبعا هنا عشان انا شغال على الذهب شغل التايم ويندو. من مميزات التايم ويندو انه بيحدد لك اخر حته، بعد كده ما تحاولش تدخل صفقات لان غالبا السوق هيبقى متردد مش هتعرف تخش فين. لما بتبص على القيعان ادي قاع، ادي القاع الثاني اعلى منه، القاع ما اتكسرش، القاع هنا بقى اعلى، حصل كسر من فوق، استنى كسر الخط ده وابدا ادور على صفقات شراء، يبقى اي هبوطات هتكون تصحيحيه. نفس الكلام برضو من لون الشمعه، طول ما الشمعه هنا عندك بيضه حجمها صغير او اسف حجمها متوسط او كبير يبقى معنى كده ان السوق مكمل. اول ما تبدا تسود تعرف ان السوق بدا يعمل هيكليه هبوطيه. بس طول ما انت الار اس اي فوق ال 50، انت كسعر فوق المتوسط المتحرك، يبقى انت دي كلها عباره عن حركه تصحيحيه. عينك على القمم والكيعان اللي السعر بيرسمها، خلي تحركاتك هيكليه. هيكليه يعني ايه؟ دور على القمم والكيعان اللي السعر بيرسمها بالمتابعه على اطار زمني متوسط زي الربع ساعه، هتقدر تمسك السعر واحده واحده وتقدر تختار وتخطف منه صفقات بنفس الاليه وبنفس الاسلوب، مع وضع الاخبار في الاعتبار. والميزه اللي موجوده في التريدنج فيو انه بيديك امكانيه انك تتابع الاخبار عن طريق السيتنجز، وتيجي هنا في الايفنت هتعلم على الزرارين دول. السيشن بريك ده يحدد لك بدايه اليوم واخره، والايكونوميك ايفنتس هيقول لك الاخبار ظهرت امتى، فتبقى عارف دايما ان اليوم الفلاني في خبر، بكره في خبر ونوعه وايه المتوقع منه، فبيحدد لك على الاقل الشمعات اللي ممكن يكون فيها قلق وتاثيرها طبعا على السوق بتاعك. تمام. اعدادات المؤشر كله وشرحه وكل حاجه موجود هنا على اليوتيوب اللي هتلاقوه في اللينك اللي انا هحطه لكم تاني دلوقتي. بيشتغل على كل حاجه عادي جدا، وهتلاقي المؤشرات التانيه بالشروحات بتاعتها، وفي كل واحد رابط اليوتيوب بتاعه. تحت خالص بقى هتلاقي اليوتيوب وانستجرام وتويتر الخاصين بيا لو حد عايز يتابع اي حاجه خاصه بالاسواق بتاعتنا. نشغله على تريدنج فيو ازاي؟ استخدم على الرسم البياني، اضغط بس على الزرار ده هيفتح لك ويندو عليها المؤشر. مش هتعمل اي حاجه تاني، طبعا هنا هو رسمه مرتين لان انا كنت رسمته قبل كده، هرسمه لك بالكامل. تضغط عليه هنا، السبعه دي خليها 10، تيجي هنا عند النمط هتلغي ده وتلغي ده، تخلي رقم 3 اللي هو 100، الديفولت 100 هتخليه 50. موافق. اهو ادي المؤشر، اديني سطبته دلوقتي قدامك كله. الغي واعمل وجرب، مؤشر مفتوح فيه كل حاجه، جربه زي ما انت عايز. مؤشر السوبر ترند، طيب تعالوا نشوف مؤشر السوبر ترند. هو ده مؤشر السوبر ترند، ده مؤشر تاني خالص غير. تعالوا نفتحه على الرسم اهو، بيظهر تاني خالص ازاي؟ ما هو نفس المؤشر. نلغي بقى ده اهو، والغي الار اس اي يا سيدي. ده السوبر ترند ومعاه اي دي اكس تحت. هو المؤشر اسمه سوبر ترند اي دي اكس زي ما هو موجود في الرسمه، هو اللي موجود اهو قدام. ايه الغريب في ده؟ كل اللينكات اللي موجوده هي مفيش حاجه اتغيرت، انا ما غيرتش اي حاجه، كلهم موجودين هنا. في سوبر ترند اي دي اكس وفي حاجه اسمها سوبر ترند ار اس اي. دي استراتيجيه ودي استراتيجيه، وكل واحده مشروحه بطريقه، وبينهم واحده كان اعتقد او الاثنين شارحهم معايا استاذ وائل، وفي واحد تاني اسمه موديفايد دي ام اي بلس بلس. كل واحد له فكره وله فيديو بتاعه شرحه بيتعامل ازاي، موجودين وما غيرتش فيهم اي حاجه من ساعه ما حطيتهم. تمام. شكرا استاذ وائل، سهرناك معانا النهارده معلش. حبيبي استاذ وليد، لا دايما نسعد يعني بالمحاضرات، ويعني ان شاء الله يكون الجميع استفاد، وللقاءات القادمة ان شاء الله.
شكرا لكم جميعا على الحضور، اتمنى نكون قدمنا لكم ماده تعليميه تعرفوا تستفيدوا منها. هننتظر متابعاتكم وافكاركم واقتراحاتكم كمان على المؤشرات الموجوده، تابعوها، ولو في اي افكار او مقترحات معينه انا بسعد بيها جدا، واغلب المقترحات والاراء اللي الناس كانت بتقولها لي كنت بعملها فعلا وبنفذها في المؤشرات دي، وهم اصحاب الفكره عشان نعمل مؤشرات تسهل على الناس انهم يتعاملوا مع التريدنج فيو في ظل التقييد شويه بانك مش قادر تضيف مؤشرات كتير على الشرط، ومحتاج انك تضيف ادوات كتير تساعدك في الرسم. فاللي عنده افكار يطرحها، شايف عيوب معينه نحسنها، اي حاجه بيفكر فيها، تابعوا معانا دايما باستمرار، وهنحاول نرد على الاسئله والاستفسارات. ساعات كتير قوي بجمع الاسئله والاستفسارات دي واعمل منها ندوه كامله بشرح فيها الفكره ونشرحها مع بعض على الرسم، ونستفيد بيها كلنا باذن الله تعالى. شكرا لكم مره اخرى على الحضور، واتمنى اراكم في لقاءات قادمه باذن الله تعالى. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.